طفاني التليفون. ارواح ارواح يا صاحبي، شكون دار الرافع؟ يا صباح يا فتاح، كرهت حياتي انا، ما نقدرش نبوزي دوكا، خلينا نرقدو دوكا. يس. شكون يعيط؟ وين؟ هاي يس، اسمع، دوكا شفت الاخر عمي علي جاب معاكم شو جملة تاع كباش يا خو. آيا اذا كش ما نقدروا نجيبو يا خو. يا وضعك، شوف هذاك التليفون تحته، هذاك نوكيا، شوف. علاش جبت التليفون من لهنا يوسف؟ معليش ندولي قيسه لي راني جاي. يا ريت على بالك علاش قست هذا التليفون هنا، parce que ديرونجاني هذا التليفون هذا، قستو من البالكور هذا. والله ديرونجاك؟ انت ثاني ديرونجيتني. رضا رضا، الله يرضى عليك، خليني ما نجيش، ما تزيدش تعيط لي يرحم بابك. واحد ما يضاك راه كاع حياته خاص هذا، واش خاص؟ خاصها غير رضا. يا يوسف يا يوسف، على رحت، معليش normal. وينوض يوسف بكل نشاط وحيوية من وصلت هذه الفوضى البسيطة، يشوف ويسقسي يما على الكارثة اللي صارت له وعلى نوضاته. يا يما، شكون اللي يقول الرافع دوكا هذايا؟ نوضت على صوت. بلع فمك، تهدر بزاف، حمار بغل. انا اللي قلت لك ال réveil بالعاني، والخطره الجاية نقاردك بيه وما تزيدش حتى كلمة حتى تجيب لي كبش تاع المانيا. رومانيا يما، رومانيا. تاع المانيا، رومانيا. شنو واش دخلني انا نشري؟ راك كبير، خرج خرج عليا. نحن في مشكل عصيب اليوم، صبرت. الو، وين هذا؟ واش يوسف؟ وين راك؟ فوق قهوة تاع كريمو. ايش حب قال العيد؟ يا ربي بقى له 4 ايام واقيلا، على بالك. اوه، من اللي عيط لي صباح؟ حسب علاش؟ حسب بقى لي شهر وتقعد تمسخر بيا صباح. يا رضا معاها يا من ال réveil تاع يما، يا يما، ما هذا مكتوب لك بقى لي يا ربي 4 ايام هذوما تاعك. انا قلت جالي لدار ما يتمسخر كيما ام داري. اسمع، هو الكبش انا ما شريتش. غاليين حيلك. والكبش تاع رومانيا؟ ما لقيت، قال لك راهم بالتسجيل رقم انا على الانترنت، مانيش عارف انايا. صح يوسف، ما بيناتنا راهم ثلاثة أربعة يدوروا، عمر خاص بزاف طاحوا. اوه، على بها نوضتني ما نشري صباح. طاحوا، هذيك هي، نشري زوج، واحد للدار واحد ليا، نخبيه للشتا، واحد ياكلو ونقطعو. صح، المفيد رضا، وين نلقاهم دوكا دوك باش تاع رومانيا باش ننطلقوا باش نجيبوهم؟ هذا ما كان اللي عليك، غير ترشدني والباقي عليا. دخل les sites تاع ديال سجل. لا لا يا رضا، عليك توعر فيها كاع هكا. ما قلت لكش نروحو لرومانيا، قلت لك نشري كبش تاع رومان. تسمع déjà كاع. ورا عمالي ورا. ماشي بعيد من القهوة عنده، ماشي بعيدة. شوف، ريح كيما راك، راني جاي. 2 hours later. واش رضا، واش درنا؟ اسمع يوسف، وقيلا ما نجيش نوصلك بركو ونروح للدار، على بالك. علاه؟ على جال الصباح؟ لا لا، ما تقولش هكا، normal. في الحقيقة الحناني راه يمشيو منها. علاه، شحال جبت؟ جبت 7. ايه، على ما تشريش، normal. لا لا، 700,000. هذا راهم تاع اسمو كان في التليفون. ها؟ لا لا، والو. وانت شحال؟ 5. اسمع، انا ما نحطوش كمشة كمشة، نشرو كبش نقسموه، شوية لدارنا شوية لداركم. السلام عليكم. انسي زهرنا عندك، انا عمالي ونشوفو. 2 hours later. يا شوف هذوك باش في دايرين. اي، وين ديتنا؟ هذا سوق تاع كباش ولا شنو هذا هو؟ وين ديتنا؟ على تدينا عند عمي علي؟ وشنو هذوك كباش ولا شو؟ واحد من اللي كاو يبيع في مامون. سومة الكباش والموال، سومة الكباش والموال، نتوما ما تعرفوش البلاد. يا عمي علي، يا عم واش؟ اصبر عمي علي، بالعقل. واش اللي جا؟ جينا نشرو كبيش، قيس قيس درامي، باينة بلي رخيصة. نشري ولا وشنو؟ إيه ها نشرو. وشنو واش ندير؟ شنو شحال هذيك؟ شوف لنا. هذاك 7. لا لا، 3. روح روح جيب بابك وروح، هذا ما تديهش، هذا تجيب 7. 3. لا لا. 4. 7. 7. 3.5. بصح عمي علي، أنا خيرتها بالعاني، هذه صغيرة بزاف. واش بيك عمي علي؟ 6. أنا نعياو مع الله، يتمسخروا بينا دراري صغار كيما نتوما. عندي واحد على حساب دراهمك، شوف هذاك. 3. نحسبه لك 4. 3. ماشي 3، 4 نحسبه لك. 4.5. 4. 3.5. روح 3.5. أيوا صح، تربح. ايا يا رضا، يا رضا، ايا وراك؟ واش يوسف؟ اسمع يوسف، هرب لهم مامات هنايا. يا ودي راه دوكا متكذب علينا، عندي ماري واي. ايا راني شريت كبش. غدوة الشوا في الشباب. هي ما نسحقوش نشارجيوه في طويوطا، نديوه في يدنا direct. مليحة، عطيني نشدو يوسف. بالك. اسمع، كان نطلقو. لا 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 لا، يهرب يهرب. يبان صغير، شو داير؟ ايوه. شفت كيف داير؟ عجبك رضا؟ مليح، عجبك يهرب؟ شوف، دبر راسك جيبو، هاتشو تبعوه هذا تهدو، الله يسهل. يسمعوا، كاينة حاجة ندير لكم جزء ثاني ذلك التفاعل، لحقوا مع الفيديو 100 j'aime نبدا نخدم لكم على الاخر، على الجزء الزوج. اذا ما لحقش 100 j'aime ما نخدمش، راني نعيا بزاف بزاف.